كان في حريق، بيتبلغ فوج الإطفاء أنه في حريق، بيجوا العناصر كرمال يطفوا، عنا 10 عناصر وبعدين اختفيوا، مش عم نعرف وين هن. مشان هيك أنا جاي فتش عليهم. بعد الحريق؟ بعد الحريق طلع انفجار، هن راحوا بالانفجار الأول. لا، الانفجار اللي تلي الحريق. okay، يعني الانفجار الاول كان ناتج عن الحريق؟ ما بنعرف، كان في حريق اجوا تيطفوه، بعدين طلع الانفجار اختفيوا العناصر، نحن عم نفتش عليهم. عناصر البلدية؟ عناصر فوج الاطفاء تبع بلديه بيروت. طيب، سعادة المحافظ، يعني مشهد مهيب، فعلا دمار لم تشهده العاصمة بيروت، عم بذكرنا بايام انه يشبه ما حصل باليابان بهيروشيما وناكازاكي، هيك هذا يذكرني. ما شفت بحياتي دمار بهالكبر وبهالوسع وبهالنكبه. هيدي نكبه وطنية، هيدي يعني مصيبة على لبنان، يعني ما بنعرف كيف بدنا نطلع منها، ما بنعرف. بهالايام نحن كنا يا دوب نقدر نمشي واجتنا هالكارثه هيدي. يعني بدنا نضل قوايا، بدنا نضل نتمالك حالنا، نمتلك الشجاعة، بس كثير هالقد كثير فرد مرة على شعب. سعادة المحافظ، مين بتناشد؟ نحن يعني انتم بطبيعة الحال بحاجة لأي مساعدة الآن؟ بناشد الشعب اللبناني انه يتماسك، نحن اقوياء وبدنا نضل اقوياء. شو المعلومات الأولية؟ ما في عندي معلومات، عندي هالمصيبة اللي بوجهي.